شحن البضائع الصينية عبر باكستان. الممر الاقتصادي الصيني الباكستاني، أفغانستان والهند والإمارات العربية المتحدة والمملكة العربية المتحدة وتركيا والدول الأوروبية والدول الأفريقية أسرع تسليم عن طريق البر والبحر. ما يمكننا التعامل معه. نقوم بنقل كل شيء إلى العناصر مثل جميع أنواع إكسسوارات الجوال والجوال، أحذية رجالية، نسائية، أطفال، جميع الأنواع، حقائب رجالية، نسائية، رجالية، ملابس محبوكة ونسائية، مجوهرات مقلدة، أدوات كهربائية، معدة ميكانيكية، جميع الأنواع، ماكينات الانقباض، ألعاب الأطفال بجميع أنواعها، آلة مركبة التجارية بجميع أنواعها، وير التجارية، آلة مصانع الثقيلة بجميع أنواعها، المعادن بجميع أنواعها، آلة الصعف بجميع أنواعها، إلخ. يوجد نظام تتبع على أحدث طراز لتتبع كل شحنة مباشرة من نقطة تجميع إلى الوجهة النهائية. مسؤولياتنا الجمركية تفرض جميع الضرائب والوثائق الكاملة لمناولة البضائع. الصادرات. أهم صادرات الصين في عام 2020 هي معدات البث 223 مليار دولار، وأجهزة الكمبيوتر 156 مليار دولار، والدوائر المتكاملة 120 مليار دولار، وقطع غيار ماكينات المكتب 86.8 مليار دولار، ومقالات قماشية أخرى 60.7 مليار دولار، وتصاديرها في الغالب إلى المتحدة الولايات 438 مليار دولار، وهونغ كونغ 262 مليار دولار، واليابان 151 مليار دولار، وألمانيا 112 مليار دولار، وكوريا الجنوبية 110 مليار دولار، والهواتف 51 مليار دولار. كانت صادرات الصين بشكل أساسي من مقاطعة غواندونغ 66.2 مليار دولار، مقاطعة جيانغسو 41.9 مليار دولار، مقاطعة تشيانغ 38.1 مليار دولار، مقاطعة شاندونغ 31.5 مليار دولار، مقاطعة شنغهاي 21 مليار دولار. في حين كانت وجهات الواردة بشكل رئيسي مقاطعة قوانا Armagnawises Facility Chain, Pakistan war related representative worldwide Afghanistan, India, United Arab Emirates, United Arab Kingdom, Turkey, European countries and African region. Fakau Bay Road wa Bay Sea Kaur Services. Karachi, Pakistan.